السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعينا الكرام، تحياتي ليكم. معكم أخوكم أحمد قناوي. النهاردة إن شاء الله معنا فيديو عن موضوع كبس البيض أو ظاهرة كبس البيض. كنا تعرضنا قبل كده في فيديو سابق عن موضوع كبس البيض قبل خروج الفرخ من البيضة. النهاردة موضوعنا إن شاء الله هيكون عن حاجة غريبة أنا لاحظتها في البضاية دي. اتمنى ان التصوير يكون واضح لحضراتكم. البضايه دي حضرتك زي ما انت شايف التخصيب في البيضه سليم، وده تم نتيجه تزاوج الذكر مع الانثى، تزاوج صحيح، تم تلقيح البيضه. بس الغريب ان الكبس المره دي حصل في البيضه في المراحل الاولى، مش في المراحل المتاخره او الاخيره من تكوين البيضه قبل خروج الفرخ. زي ما حضراتكم شايفين، اتمنى ان يكون الفيديو واضح. المنطقة اللي جنب النقطة السوداء فيها آه، تكوين الفرخ في اليوم الثالث او اليوم الرابع تقريبا، وتوقف. والاسباب في الفترة دي اعتقد ان هم اسباب كتير. الاهم منهم بالذكر يعني اولا قلة خبرة النتاية في الرقود او الرقود على البيض وتقليب البيض، لان النتاية لما بتقلب البيض بتوزع درجة الحرارة على البيضاية كلها، وده بيساعد على تنشيط عملية تكوين الفرخ داخل البيضة. السبب التاني ان زي ما حضراتكم شايفين في الجزئية اللي واضحة قدام حضراتكم، ده جزء من الفضلات كانت ملتصقة بالبيضة. تقريبا نص البيضة كان متغطي بالفضلات او تلتين البيضة كان متغطي بالفضلات. انا نضفت البيضة بس عشان تصوير الفيديو. طبعا الفضلات دي لما بتلتصق بالبيضة اولا بتلتصق بالقشرة، فبتمنع تنفس الفرخ تنفس طبيعي، فبيقل وظائف التكوين بتاعة الفرخ داخل البيضة. تاني حاجة ممكن تنقل الأمراض للفرخ، زي سالمونيلا، زي بعض أنواع الفيروسات، وده طبعا بيأثر على تكوين الفرخ. الغريب بقى زي ما حضراتكم شايفين، معرفش الفيديو هيوضح ولا لأ. البضاية حضرتك وأنا بلفها هتلاحظ ان في كثافتين لقشرة البيضة او 3 كثافات لقشرة البيضة. في بعض المناطق القشرة فيها سميكة، وبعض المناطق القشرة فيها ضعيفة او بسيطة. ده نتيجة قلة الكالسيوم في جسم النتاية قبل وضع البيضة. المفروض ان احنا بنجهز النتاية قبل وضع البيض بالتغذية السليمة الصحية، خضروات والحبوب المعتادة، ووجبات اللي تحتوي على البروتين زي البيض البقسماط او الباتيه. ممكن نضيف الكالسيوم مرتين في الاسبوع. بنوقف الكالسيوم بمجرد وضع اول بيضة عشان نتجنب ان القشرة تبقى طالعة سميكة فيحصل كبس في مرحلة متأخرة، فيبقى احنا كده عالجنا حاجة وضرنا بحاجة. طبعا وجود عظم السبيط في القفص مهم جدا، برضو مصدر من مصادر الكالسيوم الطبيعية، ومهم جدا للنتايات. الفكرة ان الحالة دي انا اول مرة اشوفها، الكبس في اليوم الثالث او اليوم الرابع. انا لغايه دلوقتي مش قادر احدد اي سبب فيهم. هي النتاية فعلا اول شغلها عندي، وفي نفس الوقت طبعا فتح العش عشان تراقب النتاية ووضع البيض، بانك بتعمل علامة في البيضة بتشوفها انها حركت البيضاية ولا لأ. بصراحة برضو ما تابعتش. شفت الحالة حبيت اعرضها على حضراتكم، وحبيت اعرض الاسباب لعلها تكون مفيدة لحضراتكم لتجنب الظاهرة دي لو ظهرت عند حد فينا. طبعا انا هجرب النتاية ان شاء الله كمان عش، وهتكون الملاحظة اكثر دقة. اتمنى ان يكون الفيديو فيه معلومة جديدة للسادة الهواة الافاضل، وان شاء الله نتمتع كلنا